الله يعافيك، بطل الدريشة، ما أحبها مسكرة. بس أنت قلتي ما بتحبي ولا صوت من برا. حاسة بشي غريب طول اليوم، الله يستر. كلمت ساهر قال لي بتصل على رغد واشوفها وينها فيه. رغد قديش عمرها؟ توها ما كملت 20. طب هو ليش تركها بالشارع؟ ما أدري. أنا اتصلت بماريا وقلت لها ترجع وترجع السيارة، هيك أنا بروح بدور على رغد. ما أعرف العنوان، موسى يعرف كل شيء. الله يستر. الله يستر لا يكون هذا عرس أخت أسيل. مين أسيل؟ شو أقول لك أسيل منو؟ لا يكون هذا عرس أخت البنت اللي قلت لي عنها. رد علي، هذا هو عرس البنت اللي قلت لي عنها؟ أنا بروح أشوف رغد. اخذ ديما معاك. ديما الله يعافيك، روحي معاه. هذا رقم رغد، دقي عليها لأن موسى ممكن بأي لحظة ينزلك بالشارع. يلا أنت ما تعتلي هم، أنا بحكيها. سجلته. يلا طمنيني الله يعافيك. ايه ايه ايه. إذا تخافين لا تركبين. أنت ما بتخوف. لا تتحكين مثل عزيزة، إذا عندك كلام قوليه. نقدر نروح؟ نزلي. خلص أنا رح آخذ تاكسي. ما تخافين على اللي ببطنك؟ اللي ببطني أنا بس اللي بحس فيه. خليك بالسيارة. شفت إنك ضعيف؟ شيلي الكعب من ريلك المرة الجاية، امسكي بيدك وانتي تمشين. ما بحب امشي حافية. مثل عزيزة. عزيزة أحلى إنسانة بهالدنيا، ما بعرف كيف عايشة معك. الليلة كل شيء بيحترق. شو عم بتقول؟ تاكسي ينطرك آخر الشارع.